لو بتعاني من السعال أو الكحة سواء جافة أو ببلغم ومحتاج حاجة تحسن معاك الأعراض وتحسن معاك أداء الجهاز التنفسي، ويكون حاجة طبيعية عشان ما تسببش أي أعراض أو مضاعفات جانبية، نورماس شراب من المكملات الغذائية اللي هتكون مناسبة لحالتك، لأنه بيحتوي على مجموعة من المواد الطبيعية زي مستخلص أوراق الجوافة ومستخلص أزهار التليو، حاجتين طبيعيتين من أفضل الحاجات الطبيعية اللي بتستخدم لتحسين الجهاز التنفسي وتقليل أعراض الكحة سواء الجافة أو ببلغم. وطريقة استخدامه سهلة ومناسب للكبار والأطفال. بالنسبة للكبار اللي أكبر من 12 سنة بندي معلقة طعام كبيرة 3 أو 4 مرات في اليوم. بالنسبة للأطفال اللي أقل من 12 سنة بندي نص معلقة طعام 3 مرات في اليوم. هيجيب معانا نتائج ممتازة جدا، بالإضافة لشرب كمية كافية من السوائل يمنع استخدامه في بعض الحالات زي حالات الحمل أو الرضاعة، أو لو عندنا حساسية من المواد الفعالة اللي موجودة جواه. العبوة بتاعته بتنزل 120 ملي، متوفرة في الصيدليات المصرية بسعر 21 جنيه ونص.